تماس. ادي الكابتن خالد القماش كمان في المنطقه الفنيه، واحد من نجوم نادي الاسماعيلي في فتره من الفترات. هنشوف هنا المساعد يبدو انه في مشكله ولا ايه. كابتن خالد القماش بيتكلم مع ابراهيم حسن، هل في مشكله ولا حاجه في الملعب؟ شايفين كده هشام ابراهيم المساعد. ايوه طبعا مالناش احنا حسام الجلاد في اللعب كده عشان في حاجه اكيد. الفريقين خرجوا من الملعب. هل في مشكله في حاجه؟ وقفنا دول عشان دول يشربوا، وقفنا عشان الكرات اللي موجوده في الملعب هل بيدي؟ ممكن يكون بيدي وقت راحه شويه، يمكن اعتقدنا كده ان في مشكله ولا حاجه، لكن ده دلوقتي بقى حاجه مسموحه وهتبقى حاجه رسميه بعد كده. لو يا ريت هتقف الكره باذن الله في الفتره اللي جايه في خلال المباراه. نقول لكم على بعض التعديلات اللي حصلت في الفتره الاخيره. الجو حر شويه في استاد الفيوم، خدوا راحه شويه دقيقه ولا حاجه او دقيقتين يقدروا يشربوا ميه اللعيبه. مسموح دلوقتي للحكام انهم يعملوا الكلام ده خاصه في الاجواء الحاره. حسام الجلاد الراجل يعني والطاقم التحكيمي خدوا وقت للراحه في استاد الفيوم. المقاصة والاسماعيلي زي ما قلت لحضراتكم لعبوا 6 مرات، عدوا 4 مرات، مرتين منهم كان تعادل ايجابي، يعني تعادلوا مرتين تعادل ايجابي 2-2 و1-1، ومرتين تعادل سلبي 0-0. ادي المساعد الثاني احمد الفار. خلاص خدوا وقتهم كده في الراحه.